على اقتراحاتكم على ال page Facebook نتاعنا وانستغرام موزايك FM. اليوم باش نحكيو على الوقت، اي 60 ثانية خليو انيس اليوم يربح مليون و600. اما الوقت راهي حاجة مهمة برشا، الوقت راهي نقول لك راهو الوقت عمله، معناها راهو راهي ممكن حاجة اكبر حتى من الفلوس. donc الوقت هذايا اليوم ساعات نحن كي نلقاو روحنا ديما مستعجلين، ديما نجري ورا الوقت هذايا، وحتى لو كان réellement فماش حاجة مستعجله. موضوع مهم برشا، surtout نحكيو على متلازمة الاستعجال الدائم مع الاخصائيه النفسية ايناس الشعانبي. مرحبا. عسلامة يسري. alors ايناس، شنو هي حكاية الوقت وعلاش ديما مستعجلين على réellement ما فماش حاجة تجري ورانا؟ يا اخي شنو حكاية هالاستعجال هذايا وشنو اللي يخلينا نستعجلوا من غير ما تكون ورانا حاجة تجري déjà؟ هو ساعة ماهوش اضطراب نفسي وماهوش تشخيص، ماهوش تشخيص طبي معناها. syndrome معناها نحكي. voilà، نجم نقولوا هو طريقه syndrome de l'urgence permanente هذا. voilà، معناها هو طريقه نتاع عيش ونتاع تفكير يكون فيها الشخص ديما يحس انه عنده حاجة لازم يعملها ديما. فما هيك اللازم ديما، وكانه قاعد يجري مع الوقت، وكانه في سباق مع الوقت، لازمني نخلط نعمل، لازمني نخلط نكمل هيك الحاجه، من غير ما تكون vraiment الحاجة مستعجله. يعني objectivement كي تغزر لها c'est une fausse urgence، ماهيش vraiment حاجة مستعجله، اما هو يتعامل معها وكانها حاجة مستعجله، معناها subjectivement يتعامل معها وكانها حاجة مستعجلة وكانه لازم يعملها في الوقت هذاك، وال système nerveux معناها il traite comme une urgence، حاجة لازمني توا نعملها. En fait نحن المشكلة شنية؟ اللي ما يعرفش الشخص فيها شنية هي l'urgence معناها. يعني كان باش نفرقوا vraiment ما بين urgence بالحق وحاجه معناها ماهيش vraiment urgente mais plutôt importante، انه نشوفوا مثال الانعكاس نتاع التاخير. اذا كان انا ما نعملهاش في الوقت هذا، اذا كان فماش une action immédiate، معناها الوضعية ما نحلهاش توا والا ما نجاوبش توا، مثال شنو باش يصير؟ اذا كان فماش انعكاسات سلبيه، اذا كان فماش حاجة خطيرة باش تصير، راهي ماهيش une urgence tout simplement. OK، donc هنا ما ندخلوا في صراع وسباق مع الوقت réellement. bien sûr لازم نفهموا علاش ندخلوا في الصراع ذا. هل الكل هكاك؟ هل ثم حاجات معينة تخلينا تكون عندنا متلازمة الاستعجال الدائم ايناس؟ هما الاسباب كما يقولوا متشعبين، داخلين برشا في بعضهم، عندنا برشا اسباب. حاولوا نقربوا لهم. باهي، OK، نبداو ساعة باهم حاجه. ساعة هو الاكثرية نلاحظوها في الجيل نتاع توا، ولات هكا السباق نتاع الوقت. Gen Z ولا قبل شويه؟ voilà، لازمني نخلط، لازمني نكمل، لازمني نعمل. Gen Z حسيتهم مرتاحين برشا انا. لا بالعكس. بالحق نسلموا عليكم برشا Gen Z، كم تتفرجوا فينا قاعدين تو تريفزوا تريقلوا اموركم، ان شاء الله ربي يعينكم. هاي سيدي الفايدة الوقت ما يزربكمش. donc كما قلنا الاسباب برشا، اهمهم déjà الضغط نتاع المجتمع. ال société توا اللي ولينا نعيشوا فيها ولات ياسر تحفز، معناها تحفز في الناس، وكانها ولات توا les normes تبدلوا، ولينا لازمنا نكملوا فيسع، لازمنا نخلطوا، لازمنا فيسع فيسع نعملوا فلوس، لازمنا فيسع نخدموا، لازمنا ديما فما هكا اللازم، لازمك تخلط على حاجه، لازمك تكمل، فماش هكا الراحة ما عادش موجوده. et en plus فما توا ال social media، ولينا ياسر نتاثروا بالحاجات اللي قاعدين نشوفوا فيهم. فما عباد معناها في عمر صغير مثال نلقاوهم خلطوا عملوا برشا حاجات، العباد تدخل في comparaison، شبيني انا مازلت؟ وليت فما شخص وكانه خايف لا مثلا يضيع وقته، يضيع حياته، خايف لا يفشل، لازم يبدا على بكري، على قد ما يبدا على بكري وشويه. وزيد فما ولات ياسر ناس تحكي، معناها خرجوا هكاكا هاو في les podcasts، هاو النجاح، معايير النجاح تبدلت، هيك الراحة هذيك ولات ما عادش حاجه، معناها ولات حاجة كيما نقولوها c'est un luxe ولا حاجة زايده. لازمك ديما تخدم، لازمك ديما تقرا، لازمك ديما تقدم، قد ما تكون فما صعوبات قد ما تكون واو معناها النجاح نتاعك. وفما زاد الاسباب النفسية اللي مثلا فما ناس تحب نهارها يكون معبي، يكون معبي و chargé، تحب تحس روحها productive، على خاطر باش ما كيما نقولوا احنا تستعملها comme une stratégie d'évitement، باش ما تقعدش كيما نقولوا احنا في confrontation مع المشاعر نتاعها والا مع المشاكل نتاعها، وكأنها معناها قاعدة تخلي في المشاكل على جنب. المثال قاعدة تهرب مثال من المشاعر اللي ماهمش مريحين، المشاعر السلبية خلينا نقولوا، مثلا بانها تلهي روحها في الخدمه. يعني مثلا تكمل الخدمه، تلقاها مثلا تحضر الخدمه اخرى، وانت مروح من الخدمة تلقاك تسمع مثلا في بودكاست، ما بين في ال pause مثلا نتاع الخدمة تلقاك قاعد تخمم في الخدمة مثال نتاع غدوه. باهي، تنجم ما تحكيش عليا، ما يسالش، عايشك، ميرسي، عايشك، نتعدي. باهي. حاولت. OK، باهي، هاي. باهي، généralement هذوما هما الاسباب، والا فما مثلا اشخاص تكون عندهم كيما نقولوا احنا معتقدات ومصدقينهم، اللي على قد ما نكون متاح وعلى قد ما نجاوب فيسع فانا نكون عبد مسؤول. العباد تنجم تعمل علي، والا مثلا كان انا ناخذ وقت ونرتاح ومثال ما نجاوبش العباد في الوقت، مثلا ما نجاوبش طول، plutôt مثلا كي واحد يبعث لي لازمني طول نجاوبه، alors que ماهيش حاجة vraiment مستعجله. مثلا نجم يكون هذا الوقت قاعد نرتاح فيه، وقت راحتي، نجم نعمل فيه اي حاجة اخرى غير اني مثال نجاوب العباد. تحس بالذنب وكانك خذلت العباد، لازمك ديما تجاوب، لازمك ديما تكون متوفر، ولازمك ديما تكون موجود باش تحس انك شخص مسؤول. D'accord، donc هنا réellement حكيت على برشا حاجات مهمة ايناس، انه مثلا منها ما لازمكش تحس لي نهارك فارغ، ما لازمكش ديما لازمك تقعد تجري على خاطر le luxe justement نتاع خاطر bon ولاو يسميوه لوكس الراحه، اللي هي الراحة معناها حاجة مهمة برشا، حاجة لازمها تكون موجودة كل نهار. راهو اسمعني، مش نقولوا نرتاحوا مرة في الجمعه، راهو لا لا، كل نهار لازمنا نرتاحوا باش on reprend ونكملوا نهارنا. راهو نمشيو بال 24 ساعه، نحن حاطين 24 ساعة النهار، كل 24 ساعة وحدها، فهمت؟ donc بشوية بشوية نلقاو روحنا خلطت علينا ال social media، خلطوا علينا برشا ناس ولات ظهر حياتها المثالية de telle sorte انه راهو لا، انا باش نخلط هكاك لازمني راني ليه ياسر مخر عليا الدنيا، ماني نعمل في شيء. تسمعني، تي عمري 25 و 26 سنه، فاتني train، عندي برشا، لازمني توا نخدم على بعضه باش نجم نخلط للي هما خلطوا له والا في الوقت هذاك. OK، راي معناها شوف، الوقت لازم ناخذوه aspect aspect، بشوي بشوية باش نعيشوه. هو حتى الهواية ولينا لي عندك هواية لازمك تردها مشروع. الراحة مثال نتاع ال week-end لازمني نعمل كل programme في تاريخ، معناها في المستقبل نتاع الحياة نتاعك المهنيه. Voilà، الهوية نتاعنا والقيمة نتاعنا ولات مربوطة بالانجازات. على قد ما انت تعمل انجازات، على قد ما تكون productif، على قد ما تكون انت عندك قيمه. اما le jour où مثلا تفشل في حاجة من الحاجات اللي قاعد تعمل فيهم، هوني وقتها الشخص هويته معناها باش تتمس. OK، هو معناها خدمتنا والحاجات اللي نعملوا فيهم ils font partie من الهوية نتاعنا، اما ما همش الكلها. معناها مش انا قيمتي وانا كشخص بالحاجات وبالانجازات نتاعي. Oui justement، وهنا الحلول، لازم نسمعوا الحلول، خاطر نتصور برشا منكم حتى تفرجوا فينا على ال page Facebook نتاعنا موزايك FM لقيتوا رواحكم حتى شويه. معناها علاش قبيلك قلت لي ناس، قلت لها بلي ما تحكيش عليهم فضلك. Donc حتى في un aspect من معناها كي نحكيو هنا على هو كيما قلت انت ماهوش اضطراب نفسي، donc نحكيو هنا على le syndrome de l'urgence permanente، هو موضوعنا الليله. الحل هنا باش انه ما نقعدوش ديما نتسابقوا مع الوقت، ايناس. اول حاجة لازمني انا نعرف نميز ما بين اللي هو مستعجل واللي هو مهم. ديما نسال روحي اذا كان انا مثال انا تعب، انا نحب نرتاح، جاني un message، كان ما نجاوبش عليه توا شنو باش يصير؟ يجيني مش لازمني مثلا بعد الخدمة نجاوب على les mails نتاعي، لا، يستناو الغدوه، ماهيش باش تصير ماهيش حاجة مستعجله. Voilà، حتى bon ça arrive ساعات العبد معناها يستحق، اما ماهوش لازمها تكون ديما. مش انا مثلا باش نوري روحي في الخدمة واني نكون شخص خدام والكل، donc لازمني نقعد بعد الوقت. تجي مرة في الفيل، مش كل نهار ثم urgence. Voilà، لازمني زاد نشوف روحي اذا كان انا قاعد نهرب من حاجه. لازمني نشوف روحي انا من شنو قاعد نهرب، على خاطر OK تنجم تكون معناها تخدم معايا الطريقة هذيك من الاول شوية شويه، اما من بعد à certain moment انا باش نتعب، نجم نوصل حتى لل burn-out. Donc معناها نجم je traite انا المشكلة من اللي مازالت هي صغيرة خير من اللي نخليها تكبر ونلقى معها déjà معناها كيما نقولوا احنا العبد يتعب من الخدمه، non seulement من الخدمه، زيد من المشاكل اللي عنده. ولازم زاد لازمني معناها نعطي لروحي وقت اني نرتاح، ما نحسش بالذنب وقت اللي نرتاح. زاد لازم الاشخاص زاد يحترموا معناها الحدود نتاعي ووقت راحتي. Je bloque les notifications، ما نجاوبش، هذاك وقت راحتي انا، نحترموا déjà الوقت هذاك، ولازم العباد الاخرين هما يحترموه. وهذه حاجة مهمة برشا justement باش ما نقعدوش ديما نتسابقوا مع الوقت ونتيحوا في متلازمة الاستعجال الدائم والا le syndrome de l'urgence permanente. اذا كان موضوعنا اليوم فيه فسر لي. Merci beaucoup الاخصائيه النفسية ايناس الشعب اللي كنت بحذنا الليله. ديما نحكيو في مواضيع تهمكم انتم ونكونوا موجودين وقراب ليكم في فسر لي من الاثنين للخميس في بنة ال FM. La vidéo كالعادة تلقاوها كاملة على ال page Facebook نتاعنا موزايك FM. احنا مازلنا مواصلين معاكم حتى نص الليل في بنة ال FM. يجيكم tout de suite مراد دريدي في الاخبار.